اللهم صل على عليك عليك عليك. صلوات على محمد وآل محمد. تعال تعال تعال، شو اسمه؟ مقبلات هاي. بالحسين مليت عمي، بالحسين مليت، بالحسين مليت. عمي تقول يا والقران مليت. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نقدم لكم حلقة صيد ممتعة إن شاء الله تنال إعجابكم. وهذا نهر دجلة، وهاي الشباب جاي تحضر التجهيزات. أنا الصباح فد كلمة رحم الوالديك. من المواطنين. للإعزاز للإعزاز. الاعزاز بخدمتهم. اليوم ان شاء الله بلشنا بالصيد، وان شاء الله رزق على الله. إن شاء الله، إن شاء الله مرزوقين. نسألكم الدعاء، والله يرزقنا ويرزق الجميع. ان شاء الله راح يشوفون الصيد مالتنا اليوم. موفقين إن شاء الله شباب. يلا بالبيت. نعم، هذا الصيد يونس. اذا عندك حبل اربطها بحبل. شوف الخير. حبل وطبوها من خياشيم. لا شوي لا، حليك مفتوح. محمد كافي، ما راح تطير هي؟ ها؟ راح تطير مثلا يعني؟ ما ابو عبد الله بانتظار الصيد، انتظار السمكة شوكة تجي. وهذا الشط محمد صباح ويونس. سيدك يونس. خدمتك هاي ام عادل. هاي ام عادل. لا الزم من لا يفلت. لا مو اي هيك، درجع انت راح يموت. ما يموت ان شاء الله. شنو ما يموت؟ ترى 6 بيت. ها؟ ها؟ لا مو يمني، مو يمني. نسوى بسم الله الرحمن الرحيم. عوف عوف عوف. خذ. يا الله، اللهم صل على محمد. دير بالك تشرب بالطرف، تشرب. وقف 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 وقف. خرب نومك. ولا تعال جوا. بس عوفه بس عوفه بس عوفه. وخر وخر دوخ. كانت مجال. اي غير اطلعها، شلون اللهم اطلعها؟ صل على محمد. جابها شصي جابها. اللهم صل على محمد وال محمد. عاشت ايدك ابو جاسم. لا لا تعورك، لا تعورك. عوفك وين شنو ما تروح ترى. رب رجتك من النهر. يا الله يا الله. صل على محمد وال محمد. ايدك للكاميرا. اللهم صل على محمد وال محمد. تجا حيل وين خيط؟ هو هسه. وانت وين خيطك؟ وين هذا؟ شو تريد؟ حطي خيط ها. هاي جاي تسحب؟ اي. هسه طيب. اصبر لي خليها تروح، والله انا اريدها تروح، انا اريدها تروح لغاد. لا بكي طلعت من ما تطلع، وانا اقول لها حكيت لها شلون؟ عندنا حبل؟ شدوني؟ لا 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 ينفع. اخونا ابو حمد صباح صاد سمكه ما شاء الله. اللهم صل على محمد وال محمد. ها؟ دبا بالشبكه. شلون؟ دبا خيط لو بالشبكه. لا بالشبكه بالشبكه. خيط احلى يضل يسبح. لا يا اخي بالشبكه. تعال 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 احمد هلا. تعال خليه هنا باع عليه. دبا خيط. تعال ايش بيه؟ خيط احسن. خيط احسن. والله تنشر. اه يا ابو يا راشد. عشرة. ما اقدر. لا، وش كاف. لا ذبح، لا كاف. شد شو تسوي بس شو بعد كاف. ايوه عشت. والله شافني. شوفني هاي. خل اشوفه. والله ابوي خل اشوفه افتحه. لا تصوم حيل، لا تصوم حيل، لا طب اصبعك حيل، لا طب اصبعك حيل. انزل. اسحبها اسحبها. بلكت هاي معادل كأنها كلبت. بعيد بعيد. كلبت بالحجر. اخوان هاي المعاناة. بعيد بعيد. هنا تشلب بالحجر، صيدها بس تشلب بالحجر. لا تعد بيك؟ تعد بيك لو لو تعد تطلع روحك. راح يشيك ابو جاسم. ولا يا ابوي. علي. على كذا. لا توازن على كيفك. حل سريع ابوي تشل. روح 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 روح. ما ضربت. ما ضربت والله. والله ضربت. هاي بيتها بيتها. بقصة. ها؟ والله لا لا ابو خير بعد حلوات. لعيون المتابعين. شباب. امريكا من شقي. اسكت اسكت اسكت. عاشر عاشر. وخر وخر مني وخر. ولك. تصيد ايش عجب تعال. خرب دينك قلت معاك ابويا خرب لما ضغطك وعوجة هذا تشلب الدق بالصحة. جيب. بس ما صار. يا قبل اجيب لك جهاز، اروح للبيت اجيب لك جهاز مع سكر وجه. يعني مضغوط محمد مو؟ اوه ميت وعلي. صح. لك يا اخي انت بالقران يقول ما خليت مدنيين، ما خليت فاطمة، لما صديت انا وما صايد. شنو صايد له وحده وانا صايد خمسة؟ كنت خير صايد وحده انا شنو؟ بالعباس. كنت خير. نشوف صيدنا علاوي والله طلعت. اللهم صل على محمد وعلى محمد. شوي جر نجر. ام عويدي وعلي. ايوه علي معاذ. علي معاذ. اذا مو معاذ. اللهم صل على على كل على كل. صلوات على محمد وعلى محمد. تعال تعال طلع شو اسمه. اللهم صل على محمد. عوف ايدك. وطلع شو اسمه. عاشت ايدك ابو جاسم. خرب اهلك. ام عويدل. هاي ام عويدل ام عويدل. ام عويدل وعلي. عشيرته. صورني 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 العطوان صورني. وين ابو عقرب؟ شوف ابو عقرب شوف. صورني روح يلا. صورني. تعال. خلي ابوي يلزمها خلي. تعال. ايدك بخير يا شيخ. فدوه لك فدوه. بس عليك بتدري بيش شفتيني والله ادري بيك. هاي هاي. والله ادري بيش شفتيني والله ادري بيش شفتيني. ادري بيك. وحده صح. ادري بيها شافتني والله. شوف حتى قامت خطيه هيك ترحب بي. ترحب ترحب. هاي نص معوده. نص معوده نص. نعمه نعمه. شانك؟ يا اخي والله مليت بالحسين مليت بالحسين حتى مليت بالحسين. بالحسين حتى مالتي هاي اسكت. بالحسين يا ريت تعطيني. هلا. خربطت امورك. واضح حدك شو؟ لا والله محمد ابو 3 كيلوات بس ما نشوفك. ها؟ بالشبكه خليه. شرموطه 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 شرموطه. هيك مقبلات هاي. ها بالحسين مليت عمي بالحسين مليت. بالحسين مليت عمي تقول يا والقران مليت حتى بالصيد حتى كرهت الصيد بالحسين. صيد اليوم. نعم اخوان هذا صيد اليوم. عيون الصيادة. هاي حلقتنا ان شاء الله نقدم لكم افضل وادعمونا باللايك والاشتراك والله يوفقكم ويرزق الجميع.